مرحبا بكم في ايزي كويزين. اليوم وصفتنا ان شاء الله باش تكون حوت في الكوشه، لكن قبل ما نبدا نحب نذكركم تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ان شاء الله عجبكم التقديم. حاولت نعمل معاه خبز دياري، ان شاء الله يعجبكم، ومره جايه نقدم لكم الوصفه. كيما راهو هذه سمكه التونه، كيلو 300 غرام. باش نحاولوا غسلناها مليح كما قلنا، هاو نظفناها من الداخل، نحينا لها الجغاجغ نتاعها من هنا وغسلناها بشويه خل، وتوا باش نحاولوا نقسموها باش نفوحوها. بسم الله. هكايا تو باش نحاولوا نفوحوها ونبداو. بسم الله. هذوما التفاحات نتاعها، عندنا قارص، اكليل، ملعقه صغيره فلفل اسود، ملعقه كبيره كراوية، وملعقه كبيره كزبرة ناشفين، وملعقه صغيره بابريكا، وملعقه صغيره كركم، وملعقه نص ملعقه صغيره زنجبيل بودرة. انا مستانسه عندي الزنجبيل طازج لكنه فالي. وهذه ملعقه كبيره كمون، ملح، و5 سنون ثوم مهروسين. وعندنا الزيت. هذا كله باش نحطوه مع بعضه في صحفه. هذا الرفاح تاع السمكة. تو لبسنا ليغون وباش نروحوها كلها، ناخذوها بك الجروح. تحبوا تزيدوا هريسة عربي تزيدوا، اللي يحب. الحوتة فوحناها، عندنا شرائح ليمون باش نحاول نحطهم في البطن نتاعها هكا شويه شويه. على هذوما خليهم هكا في وسطها. مادامنا عملنا الباقي نرجع لكم. خليو حوتتنا ترتاح في المغيلات نتاعها ونرجعوا لكم. عندنا بصل مكعبات باش نقطعوه، فلفل الوان، طماطم باش نقطعوهم، وعندنا 4 حبات بطاطا باش نقطعوها، ومن بعد نعملوا لها الماكينات. نبداو بالبصل. بعد ما قطعنا البطاطا
والبصل والفلفل والطماطم. هنا عندنا ثوم، هذو مش نعرفيهم هكايا صحاح، ورقة رند، هذه طريقة ماما. هذه القارص، نعصرو قارص هون، نحيو القلوب، نحيو القلوب. عندنا طماطم معجونة مغرفة كبيرة، شوية كركم، مغرفة بابريكا، فلفل اسود صغيرة، تابل كراوية، ملح وشوية اكليل. هذه السمكة متاعنا حاضرة باش ندخلها للفرن ونرجع لكم. هذه السمكة متاعنا جاهزة، ان شاء الله تعجبكم. هذه الحوت متاعنا، باش نحاول نحطو شوية سلطة مشوية، نعملها بكرة شوية، هبطتها لكم انا في القناة في رمضان. فلفل وطماطم وشوية بصل وشوية ثوم، تابل وكراوية، وزيت زيتونة. هذه هي السلطة المشوية التونسية. نديرها طرفتين. هذا فطورنا اليوم، ان شاء الله يعجبكم.